بعد سوق الحديدية بدي اخذه على الميدان، طعميه سجقات وابوات، وبعدين ارجع فتله بشوارع الشام القديمة وورجيه البيوت التاريخية. حلو نسومه، بس ديري بالك انت مسؤولة عن اي فكرة بياخذها عن البلد. ها؟ ولو اهل البلد برقبتي، انا سوري يا نيالي. حيو ابو فهد والله. اخذ لك وحده استاذ. I don't need it. Thank you. Go back. لك عصاية معتز. عم يقول لك روح، شو الشغلة بالغصب؟ نسمة؟ Who is معتز؟ أنا أعرف هذا معتز؟ ايه معتز، معتز هذا السلطان سنجوقي، حكم الشام شي 4 سنين. لا استاذ، شو سلطان سنجوقي؟ ما سلطان سنجوقي ولا شيء، هذا معتز ابنه لأبو عصام. نسمة، who is Mister أبو عصام؟ لا يا استاذ، هي ما حبيتها منك ابنه، في حدا ما بيعرف ابو عصام، حكيم الحارة وكبيره، هذا اللي كان ينام بالدكان وشافه ابو غالب بياع البليله، بليلة بلبلوكي. خلص خلص، بعدين بعدين، تفضل مستر، تفضل. اخذ لك عصاية عود لنتخانق. قولي لها حرمتك استاذ، your wife يعني. Oh my God. Thank you. I don't have wife. لك شو عم بيقول؟ اخي الزلمة عم بيقول لك انه مانو متجوز، خلص اتركنا بحالنا. عزابي يعني، خذ لي الميمه استاذ، الله يخلي لك الميمه. هدول ثياب سعاد مو حي الله، عليهم مركز سعاد جاردان. Who is سعاد؟ ايه سعاد، سعاد هي ملكة، ملكة عظيمة كتير، حكمت الشام من زمان، زمان كتير. ملكة تبع الشام يعني like زنوبيا؟ لك لا لا، سعاد مو ملكة، هدول ثياب سعاد مرته لأبو عصام. Yes، أبو عصام، the doctor تبع هارا، اللي نام هو بالدكان تبع هو، قام اجى بليلة بعدين. Okay. Like this. Like this. Good. Is this balila? No. فول. فول نابت. كثير طيب. كل كل. هذا يحبه أبو عصام؟ كله بيحبوه أبو عصام. كل. معلم؟ قول. أعطينا مرقة. شو؟ كيف لقيت الشام؟ الشام حلوة. Too too much. بيقولوا اللي بيتنفس هوا الشام مستحيل ما يرجع له. تفكر تعيش هون؟ I hope so. الشام فيها شيء غريب. شام قديم و new شام، الاثنين عايشين مع بعض. حياة شام حياة حلوة كتير. أنا أشوف إنه شام تعطي دفى لكل الناس. Oh my God، بتعلمهم الحب، بيصيروا كلهم ولاد أم وحدة. هنونة كتير هي شام. الله الله يا مستر شارلو، شكلك رح تكتب شعر. لا، رح اكتب ريبورتاج، بس قبل لازم اعمل rape صغير. What? Rape?